السلام عليكم. قصة الشيخ الشعراوي رحمه الله واليهود الذين حاولوا الاستهزاء به وكيف رد عليهم. عندما كان الشيخ الشعراوي رحمه الله وزيرا للأوقاف عام 1976 سافر إلى إنجلترا في مؤتمر عقد لحوار الأديان في لندن، وطلب وفد من كبار أحبار اليهود من فلسطين المحتلة أتوا إنجلترا وعلموا بعلمه وقوته وأرادوا أن يجادلوه، وطلبت أحبار اليهود وعلمائهم مقابلة الشيخ الشعراوي فقبل ذلك، فسألوه قائلين: نحن معشر اليهود فضلنا الله عليكم بكثرة الأنبياء والرسل الذين أرسلهم الله لنا، أما أنتم كمسلمون فليس لكم إلا رسول واحد هو محمد فقط، فسر لنا ذلك. فأجابهم الشيخ الشعراوي رحمة الله تعالى عليه إجابة موجزة أدهشتهم حينما قال: إنما كثرة الأنبياء تدل على كثرة العلل وأمراض القلوب. ثم سألوه: وما دليل صدق القرآن وأنه حقا كتاب من عند الله وأن محمدا ليس من ألفه وأخرجه؟ أجابهم الشعراوي: في القرآن الكريم آية واحدة تثبت أنه حق من عند الله، وأن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صدق فيما بلغ عن ربه، وتلك الآية تتحدث عنكم أنتم معشر اليهود، ألا تعلموها؟ قالوا: لا نعلمها. قال: يقول الحق تبارك وتعالى مخاطبا اليهود: فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا، وها أنتم كنتم متقطعين في أرجاء الأرض، وجمعكم الله في فلسطين، واغتصبتموها زورا وبهتانا بعد أن كنتم مشتتين في أرجاء الأرض. تعجب الأحبار من قوة رده وصلابته ودقة كلماته وعظيم علمه، ولم يكملوا الحوار، وابتسموا ببرود كعادتهم عند مواجهة من يوقفهم عند حدهم، ودعوه على العشاء معهم في أفخم المطاعم في لندن. فرفض الشيخ بلطف باسما قائلا: عجوز خيبر علمتنا ألا نأمن لطعامكم. رحم الله تعالى العالم الجليل وغفر له وأدخله فسيح جناته، هو وكل علماء الأمة الإسلامية وسائر عباد الله الصالحين.